بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مع بعض النهاردة إن شاء الله مواصلين مع بعض في سلسلة حلويات العيد. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض النوع الرابع من المخبوزات الأساسية اللي كلنا بنعرفها. عملنا مع بعض البسكوت وطلع تحفة ما شاء الله، وعملنا الكحك دايب دوب بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. عملنا مع بعض الغريبة برضو وطلعت ناعمة جدا جدا ما شاء الله. والنهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض البيتيفور. وإن شاء الله تعجبكم الطريقة وتعتمدوها. دي الطريقة بتاعتي اللي أنا بعملها من سنين عدت، وإن شاء الله تعجبكم وتنال قبول منكم. وإذا حبايبي عجبتكم ونالت منكم قبول متنسونوش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم مني أي فيديو جديد. بسم الله على بركة الله هنبدأ المكونات بتاعتنا. أول حاجة أنا معايا السمن بتاعي، أنا معايا كيلو دقيق، ومعايا 350 جرام أو أسفة 750 جرام من السمنة. انا بوزن طبعا الحاجة اللي هحط فيها السمنة عشان اوزن، وبعد كده هحط 750 جرام من السمن، فيكون مجموعهم مع بعض زي ما انتوا شايفين 1214 جرام، يعني بما يوازي 750 جرام من السمن للكيلو الواحد دقيق. 750 جرام سمنة، أي نوع سمنة انت بتحبيها، عايزة تحطي كريستال روابي، عايزة تحطي بلدي، اللي انت عايزاه. ما تعطليش نفسك على اي حاجة، كله ان شاء الله بيأدي الغرض، وكله هيطلع معانا النتيجة ان شاء الله مظبوطة وتحفة بإذن الله تعالى. معايا 350 جرام من السكر البودر. عايزة تقللي منهم 50 جرام حسب انت عايزة الحاجة، يعني هتبقى سكرها زايد شوية خليهم 350. عايزة تنقصي 50 وتخليهم 300 هيبقى حلو قوي، مش هيقول لأ معاكي. يبقى كده وزننا السمن 750، وهنوزن السكر البودر 350 أو 300 جرام. عايزة اقولك حبيبتي لازم تدخلي برضو السكر البودر قبل ما تستعمليه. معايا 4 بيضات كاملين بالبياض بتاعهم، عشان انا عايزاها مقرمشة مش عايزاها ناعمة قوي، عشان انتي طبعا لسه هتحشيها والحشو بتاعها هيخليها تلين شوية. معايا كيلو دقيق متعدد الاستخدامات او من بتاع المخبوزات، برضو هتنخليه حلو قوي، عشان يبقى احنا هننخل السكر وهننخل الدقيق. هجيب بولة كبيرة كده، وأول حاجة هحط فيها طبعا السكر والسمن مع بعض. أول حاجة هحط السكر وهحط عليه السمن، زي ما انت شايفة كده. وزي ما بقولك ميزان السمن بتاعنا 750 جرام سمن للكيلو الواحد دقيق، مع 300 جرام سكر بودر أو 350. هضيفهم كده على بعض. وصلت معايا لحد هنا، اشتركي معايا في القناة لو ما كنتيش مشتركة، فعلي زر الجرس وحطي لايك لو سمحتي فضلا وليس أمرا. بضيف السمن على السكر زي ما انتوا شايفين. وانا يا جماعة انا جمدت السمن الى حد ما شوية صغيرين كده، مش قوي طبعا عشان اعرف اتحرك فيه، ما يبقاش جامد قوي في نفس الوقت ما يبقاش سايح قوي. يعني حطيته كده حوالي ساعة في التلاجة عشان يبقى معايا بالصورة اللي انتوا شايفينها دي. زي ما انتوا شايفين اللون اصفر كده، ده لون السمن زي ما انتوا شايفين. هبتدي اضرب فيه. عندك عجان اضربي في العجان، عندك مضرب كهرباء اضربي بالمضرب الكهرباء، مضرب يدوي مفيش اي حاجة، اضربي زي ما انت شايفة كده. انا بعمل بمعلقة خشب، مفيش ولا اي حاجة من الحاجات دي، اعملي بايدك زي ما عملنا البسكوت مع بعض.
تضربي كده زي ما انت شايفة بالحركة الدائرية كده. بصي كل ما انت بتضربي كده بتحسي اللون بيتغير معاكي، وبيبقى بياخد اللون الابيض، بيفتح شوية كده شوية بشوية لحد ما يبقى ياخد اللون الابيض. ضربنا السمن والبيض مع بعض اسفة السمن والسكر، ادوني القوام الكريمي اللي انتوا شايفينه ده. شايفين العجينة تحتي او الخليط بتاعي ابيض خالص كده زي ما انتوا شايفين، واداني قوام كريمي. هبتدي انا معايا 4 بيضات كاملين، هبتدي اضيف البيض واحدة واحدة، مش هضيفهم مع بعض عشان يتجانس الخليط بتاعي، يبقى يتجانس كويس. بيضة بيضة، وابتدي ادخل البيض واحدة واحدة. اول ما احس البيضة تدخلت معايا احط البيضة التانية اللي وراها. شايفين بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، القوام كريمي جدا ما شاء الله. ودي الخطوة دي خطوة الضرب دي خطوة اساسية جدا جدا في نجاح البيتفور بتاعنا. شايفين بضيف بيضة بيضة، مش هضيف كله مرة واحدة. زي ما انت شايفة القوام كريمي جدا جدا. ادخل البيضة كده عشان يتجانس الخليط كده مع بعضه. حطيت فانيليا، او عايزة تحطي فانيليا حطي، عايزة تحطي مية ورد، انا حاطة مية ورد بصراحة. حطيت كده معلقتين مية ورد عشان الريحة، طبعا الريحة بتاعة البيض. دخلت الدقيق، وهبتدي اضيفه كده شوية شوية على الخليط بتاعي. وابتدي اقلب عشان يتداخل مع الخليط بتاعي اللي انا كنت بضرب فيه من شوية. بصي بالراحة كده وهدخله. محطش الدقيق مرة واحدة عشان اعرف ادخله، مش عايزة اوصل لمرحلة العجن، انا يدوب بدخل الدقيق آه يعني بالراحة كده، بدخله بالراحة، مش عايزة اعجن. شوية شوية كده بدخله. شايفين بيتداخل معايا واحدة واحدة. عايزة اقول لكم اخواتي وحبايبي ما تنسونوش في اللايك لو سمحتوا، عشان اللايك ده هو اللي بيرفع الفيديو، وبيخليه يظهر على محركات البحث، يوصل لأكبر عدد ممكن من المشاهدين. فلو سمحتي فضلا وليس أمرا ما تنسينيش في اللايك. كمان لما تدخلي الفيديو بعد إذنك، يعني مش مجرد ان انت تمري كده وتكتبي لي تعليق وخلاص، لا لو سمحتي بعد إذنك يعني مرري 3 دقايق 5 دقايق من الفيديو. وده يا جماعة اللي انا بعمله والله العظيم لأي حد فيكم، انا مش بمر كده وخلاص، انا لا بسيب لايك ولا ولا بعدي كده وخلاص، انا بدي الفيديو حقه قبل ما اسيبه واقفل. لو سمحتوا لايكات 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 بعد اذنكم.
بنضيف الدقيق زي ما انتوا شايفين كده واحدة واحدة. هي عجينة شكلها طري جدا جدا زي ما انتوا شايفين كده. الدقيق ابتدى يتداخل معايا كله بإذن الله. خلصنا خلاص زي ما انتوا شايفين كده، ما شاء الله العجينة طرية جدا جدا. ابتدي بس ألمها كده في بعض زي ما انتوا شايفين. شوف ما شاء الله طرية وحلوة جدا. طبعا يا جماعة أنا جبت الكيس اللي هو دوت. فالصراحة طلع فاشل جدا جدا جدا. ما نفعش معايا خالص، معرفتش استخدمه. لان الكيس ده المفروض ان انت بتجيبيه كده وبتقصي حتة من تحت انت على قد البلبلة بتاعتك. هو جاي مفتوح جاهز مقصوصة حتة كبيرة جدا، لدرجة اني بحط فيه العجينة بيفلت مني. فاضطريت يعني آسفة ان انا استخدم الجزء السفلي بس منه كده بايدي، واكبس بايدي وانزل الوردات بتاعتي تحت البيتفور من غير الكيس. وده كان طبعا وضع متعب جدا جدا زي ما انتوا شايفين كده. واكبس بايدي وانزل الوحدات بتاعتي. فموضوع الكيس ده، كيس البلاستيك ده موضوع فاشل جدا جدا جدا. وان اضطريتي ان انت تجيبيه هاتيه وقصيه انت بنفسك، ما تجيبهوش مقصوص جاهز. بكبس كده وانزل زي ما انت شايفه. هوريكي بتحطيها كده على على الصينية بتاعتك وتنزلي الوردة بتاعتك. عايزة اقولك ان الموضوع كان متعب جدا جدا ومرهق جدا جدا جدا، بس الحمد لله تمت على خير. لو حسيتي ان في واحدة طلعت منها حتة زيادة ولا كده تصلحيها طلعيها. واحدة مش كويسة شيليها، مش مشكلة، مش هيجرى اي حاجة. شيليها وامسحي مكانها واعملي غيرها زي ما انتوا شايفين كده. هكبس كده وانزل. يعني في ما تخليش حاجة تعطلك، احنا ناس شاطرين وبنتصرف يعني، مش مفيش حاجة تعطل. ده كان الشكل النهائي بعد ما عملتها كده بإيدي. آه زي ما انتوا شايفين ما شاء الله جميلة جدا. خلصت كده الكمية بتاعتك وهنروح علشان نسوي في الفرن. خلي الفرن بتاعتي هادية على درجة هادية، يعني ما تكونش عالية عشان ما تحمش مني. وهسويها. عايزة اقولك برضه حطيها على مسافات متباعدة، ما تكونش لازقة في بعضيها عشان خاطر ما تعملش منك، ما تلزقش في بعضيها. انا سوينا الكمية بتاعتنا كلها كده. طبعا بالنسبة للبيتيفور في ناس بتحبه ذهبي، في ناس بتحبه غامق شوية، في ناس بتحبه مجرد ان هو يستوي كده ويبقى ابيض شوية. طبعا احنا بنراضي جميع الاذواق. هاجي بقى لمرحلة التزويق بتاعتي. انا جبت شوكولاتة سما، جبت ابيض وجبت بني. سيحتها حطيتها في آه، مكان كده يكون فيه مية بتغلي، يكون صغير، والمكان التاني اللي هتحط فيه الشوكولاتة يكون أكبر منه. أهم حاجة ما يلزقوا، يعني المعون اللي فيه الشوكولاتة ما يحصلش المية، يكون بعيد. وما يحصلش النار علشان ما يخرجش منك ويبوظ.
ابتدينا كده بالشوكولاتة البيضة عشان نسيحها، حطيناها على النار، حطينا عليها معلقتين زيت يكون كويس، تكون ريحته كويسة ويكون جيد، يعني ميكونش أي زيت عشان متبقى لهوش ريحة مش كويسة. باخد كل اتنين قد بعض وبحط حتة من الشوكولاتة كده في النص، على واحدة على ظهرها كده، بجيب التانية عليها، وبعد كده بسقطها من على جنب كده زي ما انتوا هتشوفوا معايا، بس في النص كده، بعد كده اروح مسقطاها كده اهي زي ما انتوا شايفين كده. اوريكم كمان واحدة تاني معايا. حتة في النص كده عشان يلزقوا في بعض. طبعا كلنا عارفين ولادنا بيحبوا الشوكولاتات دي، تبقى بالنسبة لهم ممتعة وحلوة. وبروح غمساها كده واحطها كده على جنبها، بحيث الشوكولاتة تبقى من فوق متبقاش من تحت، عشان ما تلزقش منك في المكان اللي انت هترصي عليه. اخد شوية كده بالمعلقة زي ما انت شايفة على ظهر البتفوراية، وبعد كده اخد واحدة تاني قدها زي ما انت شايفة كده، وبروح ايه جايباها من النص كده من الجنب كده زي ما انت شايفة. اخلص الكمية كلها بتاعتي بالشوكولاتة البيضة زي ما انت شايفة. بقولك انا جايبة شوكولاتة سما، جبت باكت شوكولاتة بيضة، وجبت باكت شوكولاتة دارك اللي هي الغامقة دي. بسيح معاكي تاني الشوكولاتة الغامقة عشان مشوفناش البيضة وهي بتتسيح. حطيتها كده وحطيت عليها معلقتين من الزيت، وتحتيها طبعا مية بتغلي، بتسيح بسرعة شديدة جدا، مش بتاخد اي وقت معاكي. قلبيها كده، متخليهاش تحصل النار ولا تحصل المية اللي تحتيها عشان ما تخرجش معاكي. عايزة اقولك ان مسافة تسيح الشوكولاتة هي المسافة اللي انتوا شايفينها معايا في الفيديو، يعني مش اكتر من كده. حبيبتي لو انتي بتشوفيني وما اشتركتش معايا في القناة، يلا انزلي على زر الاشتراك واشتركي معايا، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني اي فيديو جديد. لو انتي بتتفرجي وما عملتيش لايك، لو سمحتي اعملي لايك. طبعا بحبكم في الله كلكم، منوريني وعلى راسي من فوق. يلا هنزوق كده بالشوكولاتة دي برضه زي ما عملنا مع الشوكولاتة البيضة، في النص كده واحدة تاني قدها، وحطهم على بعض هلزقهم كده في بعض. طبعا مينفعش تحطي واحدة صغيرة على واحدة كبيرة، تحطيهم كده وبرضه زي ما عملت كده بتسقطيها كده تاخد شوية من الجنب. جزء في النص كده عشان يلزقوا في بعض. عايزة اقولك انا عايزة لايكات كتير جدا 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 الفيديو ده، لان الفيديو ده انا تعبت فيه جدا جدا جدا، وقابلتني فيه مشاكل كتيرة جدا. في يعني اقل حاجة لايكات كده ومشاهدات، وعايزة منه نتيجة حلوة ان شاء الله. طبعا انتوا قدها حبايبي واخواتي، ربنا يكرمكم يا رب. متنسونيش في اللايك، يعني اللي يشوف الفيديو لايك على طول كده. دي المرحلة النهائية
البيتفور بتاعنا زي ما انتوا شايفين ما شاء الله اللهم بارك. برضو عملته بالفورماسيلا الألوان دي زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. النتيجة قمر خالص، بسم الله ما شاء الله، جميل جدا، الطعم روعة. طبعا ليه انا حطيت، عايزة اقول لكم ليه انا حطيت البيضة كاملة. ليه حطيت البيضة كاملة ما حطيتش صفار لوحده، او حطيت جزء بياض وجزء صفار عشان يديني نتيجة مقرمشة. لان الحشو ده لما بتحط الحشو ومع طول المدة طبعا البيتفور بتاعك بيلين شوية، فمش هينفع ان انت تعمليه من البداية كده طري. عشان كده انا حطيت البيض كامل بالبياض بتاعه. لكن لو كنت عايزاه مقرمش شوية طري شوية، كنت تشيلي بيضة مثلا تحطي الصفار بتاعها بس. يعني كنت حطيتي 3 بيضات، والبيضة الرابعة كنت حطيتي الصفار بتاعها بس. لكن انا حطيت ال4 كاملين عشان يبقى ناشف معايا شوية وما يلينش مني، لان انا عارفة انا احط حاجات ممكن تؤدي بيه ان هو يلين شوية. عجبك الفيديو بتاعي متنسينيش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. ولو عجبك ابعتيه لاصحابك ولحبايبك عشان يستفيدوا منه. كمان بقولك هتوحشيني جدا جدا لحد الفيديو اللي جاي ان شاء الله. إلى اللقاء، أشوفكم المرة الجاية على خير. كل سنة وحضراتكم طيبين، خلاص رمضان خلص. كل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله عيد سعيد عليكم، بالصحة والعافية والبركة عليكم وعلى أولادكم وعلى أسركم إن شاء الله. إن شاء الله ربنا يوفقكم جميعا. إن شاء الله السنة الجاية بإذن الله ربنا ينولكم كل اللي انتوا عايزينه، وأحسن شوية كمان. أسيبكم بحفظ الله وأمانه، إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.